السلام عليكم ورحمة الله متابعي قناة استفد. مرحبا بالجميع. إذا كنت من المتابعين الجدد اشترك الآن في القناة ليصلك الجديد بالضغط على الزر الأحمر أسفل القناة مع تفعيل الجرس، ولا تنسوا دعم المقطع بلايك. شكرا لكم جزيل الشكر. السلام عليكم متابعي قناة استفد. قولوا وداعا للدوار، الذئبة، التهاب المفاصل، التعب المزمن ومشاكل الغدة وغيرها الكثير من المشاكل. المجتمع الحديث أجبرنا على اتباع نظام غذائي غير صحي من خلال تناول الكثير من الأطعمة المصنعة والمضرة بالصحة، والعيش في بيئة ملوثة، والتعامل مع الضغط النفسي الدائم وبشكل مفرط. كل هذه المشاكل تسيء لصحتنا وتؤدي للكثير من الأمراض، رغم أننا نستطيع معالجتها بالأدوية الكيميائية، فمن الأفضل أن نعالجها طبيعيا. الزعتر مكون قوي جدا لتحسين الصحة العامة، كما يوفر الكثير من الفوائد الصحية، وغني بالكالسيوم والحديد والبوتاسيوم ومضادات الأكسدة. هذه النبتة المفيدة تنظم ضغط الدم وتعالج السعال والتهاب الشعب الهوائية، وتساعد على تكوين خلايا الدم الحمراء، وتعالج الإرهاق والربو والتهاب الحلق والتهاب الحنجرة، وتحارب الدوخة والذئبة وغيرها من الأمراض. هذا المشروب نقدمه لكم حيث سيساعدكم على استخدام جميع خصائص الزعتر المقوي. ستحتاجون إلى حفنة من الزعتر طازجة أو مجففة، وكوب من الماء، وعسل اختياري، وعسل وهذا اختياري. طريقة التحضير: اغسلوا الزعتر وضعوه في وعاء واغلوا الماء ثم اسكبوه فوق الزعتر، اتركوه جانبا لدقائق قليلة ثم صفوا الماء وارموا الباقي. تستطيعون إضافة العسل لتحلية المشروب. عليكم شرب هذا المزيج يوميا وستلاحظون النتائج سريعا. في النهاية نسأل الله لنا ولكم العفو والعافية.